تقوم عملية هاي الإفكاك في الفرقة السابعة، ومن خلال معمل الميدان السابع بافتتاح حملة تصليح آليات شاملة لمقر ووحدات وتشكيلات قيادتنا. تشمل الحملة 57 عجلة مختلفة الأنواع، وبالأخص عجلات الحمل والعجلات القتالية والعجلات الاختصاصية. الغاية من الحملة تأهيل هذه العجلات وإعادة الخدمة، ولغرض رفض مقر ووحدات وتشكيلات قيادتنا بهذه العجلات لرفع الحالة الفنية ورفع القدرة القتالية بالتالي. ولا ننسى هنا دعم السيد مدير صنف الهندسة الآلية الكهربائية وكافة أقسام المديرية على دعمهم بالمواد الاحتياطية والإطارات والنظائد بغية إكمال كافة متطلبات هذه الحملة. باشر معمل ميدان الفرقة السابعة بالحملة رقم 4، الحملة الذاتية، حملة الشهيد العقيد الركن نصر عبد الجليل غضبان. العجلات اللي داخله ضمن الحملة 57 عجلة مختلفة الأنواع، تمثل بعجلات قتالية الهمر، والعجلات الخدمية نوع ريو والشوفرليت والفورد، والعجلات الاختصاصية العجلات الاسقاء وعجلات الوقود. هاي الحملة طبعا مثل ما قلت لك بالبداية حملة ذاتية، وبها اسناد ودعم ومتابعه من قبل السيد قائد الفرقه والساده امري الويه وامري وحدات. الكوادر اللي عندنا اللي تعمل ضمن الحمله المتمثله في فصيل التصليح والفصيل الحرف العامه. العجله يمكن مثل ما شفتها صورتها بالبدايه عجلات كانت خارجه من العمليات العسكريه، عندنا تاهيلها يعني من ناحيه الميكانيك والكهرباء وتبديل الاطارات والنضايد والصبغ والدوشمه. الحمد لله والشكر. الكادر مالتنا موفر لنا يعني كافة المعدات وخبرتنا يعني، والحمد لله والشكر. البعض قالوا ان السيارات يعني ما راح يصلحن، بس بخبرتنا الحمد لله والشكر صلحناهن وانجزن.